السلام عليكم الإخوان والأخوات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ اليوم ان شاء الله غنتلاقى معكم في واحد البسيطلات اللي لذاذين وبنان وغير مكلفين، وفيهم واحد السر اللي تيخليهم بنان ولذاذ. غير بصدر ديال الدجاج وبعجين المسمن. ندوزو للمقادير مباشرة. انا هنايا غندوز معكم للنصيب مباشره بلا ما نقدم معكم يعني العناصر ديال اللي غنوجدوا بهم هاد البسيطلات. ان شاء الله غيجيونا بسيطلات منان ولذاذ وزوينين وكيشهيو ورخاص. هذا هو الاهم، انهم رخاص. المهم هنا عندنا في هاد الطنجره عندنا البصله اللي انا درتها في الميكسور. هانتوما درت شلطتها يعني ها شويتها بحال تشكلها رقيقه، ما عندكش هاشوار قطعيها رقيقه، هي جميع الحالات راها كتذوب ياك. هنا عندي الصدر ديال الدجاج، هذا فقط صدر ديال الدجاج، هذا صدر ديال الدجاجه وحده. ولكن ملي تبغوا تاخذوا الدجاج خذوا الدجاجه تكون كبيره. انا هاد الدجاجه اللي خديت فيها تقريبا 3 كيلو والزايد. كناخذوا كنغسلوا بطبيعه الحال الدجاج عادي، كنحطوا هاد الطريفات ديال الدجاج تبارك الله فيها. يعني هاد الصدر تستغليه في بزاف ديال الحوايج. ان شاء الله غندير معكم عده وصفات بهاد الصدر ديال الدجاج. هانتوما تبارك الله راه فيه تقريبا عليه واحد الكيلو. هانتوما تتشوفوا غنضيفوا عليه. هنا درنا البصله، عندي تقريبا واحد 3 الحبات ديال البصلات كبار اولا كيلو، يعني 3. ملي كنقول لكم كبار يعني كبار، 3 البصلات كبار. الصدر ديال الدجاج من الاحسن يكون كبير باش تعطيكم الكميه كثيره. عندي هنايا واحد 3 المعالق تقريبا ديال المعدنوس. انا دايره غير المعدنوس هنايا، وراه ما تقولوا المعدنوس راه في الاخر ما تيبقاش يبان. هنا الثومه عندي واحد 2 ضريسات، ماشي ريوس، 2 ضريسات ديال الثومه، لا غير ما تكثروش هنا الثومه لان هذه ما كتبغيش الثومه بزاف. عندي واحد المعلقه ديال السمن حار بطبيعه الحال، هذه تنسالي ونرجعها. وعندي بالنسبه للتوابل عندي هاد الضامه ديال الزعفران. اللي عنده الزعفران يديرو غيكون احسن بطبيعه الحال، مسح ديالو باش ما يضيعش هذا. وهنا بالنسبه للتوابل عندي القزبر كارم، تندير القزبر كارم، عندي شويه ديال السكنجبير، شويه ديال الملحه ماشي بزاف، شويه الكركم اللي هو الخرقوم بلدي، وشويه ديال البزار. وانا نسيت ما حطيتش القرفه عواد، انا غنضيفها في التالي. وعندي هنا كاس ديال الزيت، وغنضيف كاس اخر ديال الزيت. غتقولوا لي كثرتي، ولكن نتوما غتعرفوا في الاخر غتعرفوا علاش درت هذه الكميه كثيره. يعني تقريبا 2 كيسان ديال الزيت. انا غنضيف هنا كاس اخر ديال الزيت، وغنضيف القرفه عواد. هنا غنضيف القرفه عواد. شوفوا الخرقوم بقى ليا في يديا هنايا. صافي كنخلطوا هاد العنب بلاتي. نكمل. هنا غنضيف واحد المعلقه ديال السنيده، غنضيفها من الاول. وكنستسمح اعتذر لكم على هاد الصداع ديال الدراري والوليدات في الزنقه، راكم عارفين دابا العطله، وليدات خارجين. المهم هانتوما شفتوا يعني ما كاينش شي حاجه اللي صعيبه. هنايا صافي انا غنخلط هاد الشيء اللي هنا، ما غنضيفش الماء ولا نقطه الماء، يعني غنكتفي بالماء اللي غتنزلوا البصله ولا غينزلوا حتى الدجاج. صافي غنخليهم حتى يتشحروا وغنسد عليه الكوكوط. كنعرفوا الصدر ديال الدجاج راه دغيا تيطيب، ونرجع معكم باذن الله. هانتوما هنايا من بعد ما غلات الطنجره، هانتوما يعني غنخليها طيب فقط في هاد الروان اللي كاين هنايا. ما غنزيدش الروان نهائيا. الاضافه اللي غنضيف وهي هاد البسيبيسه. هاد البسيبيسه البنات صدقوني بقاو تضيفوها للطياب ديالكم. هذه البسيبيسه راه هي اللي كتكون في المروزيه. كنضيفوا بسيبيسه، وغنضيف واحد 3 الحبات هانتوما اللي تيبانوا لكم ديال المسكه حره. ها هما 3 الحبات ديال المسكه حره، هادو هما تيغيروا الطعم وتيبنوا تيجيو زوينين. صافي دابا انا غنسد على الكوكور ونخليها طيب على المهل، وندوز نحضر العجينه لان خصها العجينه خصها تكون ترتاح. انا المفروض نوجدها هي الاولى ولكن ماشي مشكل، ونتلاقى معكم من بعد. ورجعت معكم من بعد ما طاب لينا الدجاج. حيدناه من هاد الدغميره، خلينا الدغميره كتشحر حتى كتعزز الزويته ديالها. هنا غنضيفوا ليها سكر سنيده اولا العسل. هنا تقريبا واحد 2 معالق ديال السكر سنيده، او اللي عنده العسل يديرو. غنزيدوا شويه ديال القرفه مطحونه. حنا درنا القرفه عواد في الاول، وغنزيدوا القرفه مطحونه، وغنزيدوا هاد النسمه ديال الزهر، ها هي هذه. وكنخليو هاد الشيء يعاود يتشحر مره اخرى حتى كتعسل لينا هاد المريقه اولا هاد التغميره كتعسل لينا مزيان. وهنا عندنا الدجاج
اللي حيدناه من هذيك المريقه وفرتتناه هكايا، درناه قطعناه اولا فرتتناه غير بيدينا، خلينا على جنب. وهنا عندي تخلط. عندي هنايا كاوكاو، انا دايره هنا غير كاوكاو، راه هو اللي كيبان لكم. زدت عليه قرفه مطحونه، وزدت فيه هاد الابيض النسمه ديال الزهر. هذا غنخلطوه بحال هكا وغادي نضيفوه على هاد التغميره ملي غتعسل لينا مزيان. بطبيعه الحال عندنا البيض حتى هوايا، انا درت غير 3 البيضات، اللي بغى يزيد البيض يزيد. صافي هنايا المريقه هانتوما وقفات لينا في اليديمه ديالها. حنا بغينا كتشوفوا الزيت بزاف، ولكن هذا الزيت راه ما انا غنوريكم اشنو غندير به. غتجيكم ان شاء الله هاد البسيطات غيجيكم بنان. دابا هنا غنلوحوا هاد البيض، نرميو هاد البيض، ولكن نكونوا سراع ونخلطوا دغيا باش هاد البيض يتجانس لينا مع كلشي، ما يتكتلش لينا كوته بحال هكا. بحال هكا نخلطوه بالسربه، يعني انا غنخلط ورجل. هنا غنضيفوا هاد الخليط اللي هنايا حتى هو غادي نحركوه. صافي نخليو كلشي. حنا غادي غنديروا كلشي، ما غنديروش الطبقات، غنخلطوا كلشي في هاد التغميره هادي. وغنضيفوا هاد الدجاج حتى هو هنايا كله. صافي وغنخليو هادشي يتشرب مع بعضياته، يعني هادشي كيتنسم غير مع بعضياته ان شاء الله. غادي نكملها. هانتوما كنخلطوش. عرفتي اللون اللي طالع عندي انا راه ماشي هو اللون اللي في الكاميرا. هانتوما نشفات. صافي دابا انا غنحبس ونتلاقى معكم فاش غنبدا في العجينه ان شاء الله. هنايا غندوزو للعجين. هنا عندنا واحد الكميه ديال الدقيق الابيض، يكون ممتاز، يكون دقيق ممتاز. ما غنقولش لكم بالضبط شحال، علاش؟ لان كل واحد غيدير الكميه على حسب النصيب اللي هو ناصب على حساب الدجاج. يعني نتوما كتحكموا فيه. وجميع الحالات الا شاطت لكم العجينه راه ما غاداش تضيع، راه غتستغلوها في حوايج اخرين. هنا غنضيف واحد المهم انا غندير البساط احمدي. غندير كلشي بعيني ميزان. غندير شويه الخل، تقريبا واحد المعلقه ديال الخل. غندير شويه الملحه، واخا هذه حلوه خاصني ضروري من الملحه باش تجينا العجينه بنينه. وانتم راه دايره بيديا. وهنا دايره تقريبا واحد المعلقه ديال السنيده. هاد المعلقه ديال السنيده غير باش تعطينا اللون ملي نكونوا كنطيبوا. فقط هادشي اللي كاين في العجينه. اللي بغى يضيف بيضه يضيفها، انا ما كنديرش البيض. وهنا غنخلطوه بالماء ديال الصنبور ديريكت. العجينه هنا ما كتكونش بحال ديال المسمن، كتكون قاصحه شي شويه على ديال المسمن. كنخلطها بحال هكا. غنجمع انايا العجينه ديالي. انا غنعجنها، ما غندلكها ما والو، غنغير نجمع فقط. غادي نجمعها وغنديرها في بلاستيكه ونخليها كتسدلك بوحدها وكطرخف بوحدها واحد الساعه ولا ساعتين. وقت ما ساليت ليها وبغيت نبدا نوجد غادي نرجع ليها ان شاء الله. صافي هذه هي العجينه. يعني العجينه ما كتكونش بحال ديال المسمن تماما، كتكون قاصحه شي شويه على ديال المسمن. هادشي اللي كاين. هانتوما العجينه من بعد ما عجنتها راه ما دلكتها ما والو، خليتها غير جمعتها فقط بالماء. هانتوما هذا هو القياس ديالها، كتكون على هذا الشكل. صافي انا غناخذها، خديت بلاستيكه دهنتها هنايا، درت فيها قطره تاع الزيت، غنديرها فيها وغنخليها تسلك بوحدها حتى وكنسالي ليها وغنرجع ليها باذن الله ونكمل معكم المراحل. وهنايا رجعت معكم من بعد ما خديت العجينه ديالي اللي بصراحه راه بيتها في الثلاجه، ما ساليتش باش نوجدها البارح حتى اليوم. عاد باش جبت عرفتوا البنات لقيتها مدلوكه كانني يعني بقيت كندلتك فيها وانا راه ما قصتها ما والو. لقيتها يعني مطرطقه تبارك الله ما شاء الله. خديتها درتها قريصات بحال هذا الشكل هكا، كلهم درتهم بحال هذا القياس. كنشدوا العجين كنطلقوه في سطح العمل حتى كيبان لينا السطح بحال هكا. وكان هذه هنايا للاشاره هذه الزويته اللي كانت عندي اللي طيبت بها ديك التغميره من بعد ما صفيتها. هانتوما التغميره تبارك الله كديره، راه يعني تاكلها غير هكاك. هانتوما صابحه زوينه. هادشي كلشي خليته حتى الليل. درتها في هاد الصفايه، ها هي هذه كتصفي مزيان. درتها هنا ودرتها في اناء حتى صفات ليا الزويته كلها. مازال انا هنا راه خدمت تقريبا بالنص ديال الزيت اللي خدمت به هنايا. دابا انا غادي نرجع معكم باذن الله. كناخذوا هاد الزويته هذه بحال هكا، كناخذوا كندهنوا
كندهنوا العجين ديالنا بحال هكا. صدقوني بهذه الطريقه كيجي العجين لذيذ وبنين، واخا يتقطع لكم العجين راه ماشي مشكل، كديروا بحال هكا. الطريقه المعروفه، الطريقه التقليديه والطريقه اللي كنديروها كاملين. المهم نتوما قادوا العجين ديالكم. دابا انا راه مع الزربه كنحاول قادوا العجينه تكون مقاده باش يجيونا الرغيفات مقادين. المهم راك خذوا بعين الاعتبار. ها نتوما كنديروا كلهم بحال هكا. كنجيو لهاد الاولى اللي خدينا، ها نتوما كنضربوا ليها غير الجناب ديالها. كنحاولوا هاد الوسط ما نقيسوش، غير واحد الضريبه خفيفه باش ما يجيناش معجن. المهم كنتكيو على القنيتات بحال هكا. المهم كناخذوا الحشوه بحال هكا. علاش قلت لكم الحشوه ديروها مخلطه، راه كتجي بنينه وكتجي زوينه، كتجي لذيذه يعني متماسكه مع بعضياتها. كناخذوا هاد الجنيبات بحال هكا كنحطوهم وكنحاولوا نجبدوا باش العجين دائما يجينا مورق وما يجيناش معجن فاش كيطيب. هادو بحال هكا. ها نتوما دائما هاد الجنيبات قبل ما نلويو نديرهم بحال هكا. كنجيو لهنا ناخذوا هاد الجنيبات بحال هكا. ها نتوما يعني بلا اطار بلا والو. ها كنديروا لها بحال هكا حتى كتولي على شكل دائري وكنحطوا عليها بحال هكا. بطبيعه الحال حنا كنقادو. ندير معكم وحيده اخرى باذن الله. ها نتوما دائما ما ننساوش نديروا هاد الزويته. عرفتوا الطريقه هذه البنات راها زوينه ان شاء الله. نتمنى ديروها وتعجبكم وتردوا عليا في لي كومونتير. اللي عجباتو انا رايكم احترموه، يعني سواء كان نقد بناء او نقد محفز فمرحبا مرحبا. صدرنا واسع والحمد لله. واللي وصل حتى لهنا ما ينساش يدير واحد اللايك ويدير اشتراك، علاش لا. هانتوما كنجمعوا دائما هاد القنيتات وكنقلبوا العجين بحال هكا. هانتوما يعني اسهل منها ما فيش. انا غنكمل هادشي اللي عندي بنفس الطريقه. الحشوه هانتوما راه مازال لي يلاه تقريبا بديت نعمر. دابا انا صايب نسمن هو الاول عاد بديت كنعمر، وان شاء الله نتلاقى معكم ملي نكمل وندخل الفران باذن الله.